شوفوا لي هاد القصة اللي وقعت في تركيا بين مغربي وجزائري. ولكن قبل ما نعرض لكم هاد الفيديو، احنا المغاربة عمرنا نتعلموا، دايما غالبه علينا ديك الظرافات والحنيه والقلب الكبير. انا في بلاصتو والله ما نوقف معاه، انا والله ما نثق فيهم، ندير الخير في كلب ولا مش وما نديرش الخير فيهم. انا مني غادي يوقف على رجليه غيرجع يسبو ويسب في الامهات نتاعنا ويسب في المغاربة ويسرقوا. المهم الفيديو تبعوا معنا الفيديو وتشوفوا القصة شنو واقع. شوفي شوفي انت اسمك؟ محمد. اسمك انت منين؟ الجزائر. عاود لي ربي، عاود للمتتبعين شنو حكى، شنو وقع في هذه القصة هذه. جيت عيط لي واحد سوري صديقي. تمام. قال لي رواح تبات وتاكل وكلش. كي جيت قفل عليا التليفون. وانت شحال باش جاي لاسطنبول؟ جايب 20 اورو. نازل دابا انت، وصلتي اسطنبول ب 20 يورو؟ صباحي 20 اورو، 10 اورو ركبت بها جيت هنا، 10 اورو خلصت. ودابا لا دراهم. ودابا ما بقى لك والو؟ والو، zéro. zéro. zéro دراهم، لا zéro. ايوا شنو غدير دابا؟ والله ما على بالي. جيت عندكم هنايا قالوا لي واحد المغربي في القهوة، جيت عنده قالوا لي هو اللي يدير لك يفكك الحل. قالوا لك هذا المغربي يفك لك الحل؟ ايه، نتايا قالوا لي هو اللي يهزك ويدير لك كلش. نعتوا لك، قالوا لك سير عنده القهوة. ايه القهوة. جيت نسقسي لك لقيتك هاك درت فينا خير، درت فينا خير والله ما نساهولك. شوف، الشباب المغربي انا كنصحكم، هذا الجزائري هذا جا مسكين طاح هنا ب 20 يورو، ضحك عليه واحد من سوريا، سوري ضحك عليه، مسكين بقى بات في الزنقة، بقى كيسول، قالوا ليه سير القهوة راه كيكون واحد المغربي راه ممكن يساعدك. جا عندي هذا الدري هذا راه بحال ولدي الصغير. شحال في عمرك؟ 19. هذا في عمره 19 سنة. 19 سنة. 19 سنة. انا ما غاديش نخليه مادام قصدني، كاين المغربي كاين الجزائري، حنا خوت، مادام قصدني انا ما غاديش نخليه. غادي نحاول ندبر ليه على الخدمة ما غاديش نخليه برا، غادي نديه يسكن بعدا ونحاول ندير اكثر من المجهود ديالي باش غادي ندبر. ما يمكنش نخليه، غادي ندبر ليه على الخدمة. هادشي اللي كاين باش تعرفوا هذه قصة. شوف اي واحد جا لهاد البلاد هادي يدير بحسابه. لازم تجيب معاك دراهم. قول لهم. لازم تجيب معاك دراهم بزاف ثاني، لازم دراهم بزاف، تسمى لا 100 لا 200، لازم فوق 1000 اورو باش تكفيك هنا. تسمى تجيب معاك 500 وهذيك تبات برا ثاني. ربي يقدم نصيحة للشباب اللي يجيو هون. والله لازم تجيبوا دراهمكم اخاوتي كي تجيو، وما تكلوا على حتى واحد. يعني كي تجي هنايا في اي بلاد، surtout تركيا، تركيا صعيبة بزاف وما كاش اللي يبيتك هنا ولا يشوف. يظلوا يسبوا في المغرب، من يحصلوا يقصدوا المغاربة. هذا لا قلت له ارا نشوف التليفون تاعك، تلقاه كاع les pages ديال المغرب سب فيهم المغاربة. تحياتي لكم، peace.